طيب، يقول: ماذا يفعل الرجل إذا أقيمت الصلاة؟ هل أقطعها كما هو الظاهر في الحديث أم هناك تفصيل؟ أرجو من الله أن يعينك على إعانتي وجزاك الله خيرا. طيب، شكرا. قال: زول بيتنفل، أقيمت صلاة شنو؟ صلاة الفريضة، أيقطع أو لا يقطع؟ الظاهر بالنص إذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا شنو؟ إلى المكتوبة. ده الدليل الذي يعمل به. ويستثنى من ذلك إذا كان الذي قد تبقى ليس صلاة. إذا كان الذي تبقى شنو؟ ليست صلاة. مو قال إذا أقيمت الصلاة، نأخذ بالحديث، فلا شنو؟ فلا صلاة. طيب، ما هي أدنى الصلاة؟ أدنى الصلاة الوتر، صح؟ عليه شنو؟ ركعة. طيب، زول ركعة الركعة الأولى بتنفل وتماها وقام، وفي الركعة الثانية قرأ وركع قبل يرفع من الركوع، الصلاة شنو؟ أقيمت. يعمل شنو؟ يكمل، لأنه لم يدخل في الحديث. الحديث قال فلا شنو؟ فلا صلاة. الباقي له شنو؟ باقي له القيام والسجدتين، مش كده؟ والرفع منهما والتشهد. دي صلاة؟ دي أقل من شنو؟ أقل من ركعة، فلا تعتبر صلاة. فهذا هو الذي فقط شنو؟ يستثنى من هذه المسألة.